تفضل. هذا رمي السلطات، هذا رمي الاحزاب. دنك يا معود، دنك ايش بيك؟ ناس عزل على الجسر. تفضل، هذا جسر النصر، ناس عزل شايلين اعلام العراق، شايلين رايه الامام الحسين وهو يرمي عليه. اسمع، الناصريه، هذا تقاطع البهو، الخميس 28 تشرين الثاني. شباب.